هاي انت ايش قاعد تسوي؟ شنو هاي؟ شنو هاي؟ شوف، انا راح اقول لك فد شغله اعتبرها نصيحة. انا صحيح صاحبك، بس راح اقول لك عليه كم شغلة. اذا هسه اني رحت وقلت له لابوك، راح يقتلك، راح يضربك، يجوز لو اي تصرف راح يتصرف وياك، بس راح تبقى تدخن وراه. واذا انا هسه سويت لك فد شي وحكيت عليك، راح تبقى تدخن وراي وما راح نوصل للنتيجة. بس انا احب انصحك بشي واقول لك التدخين ما راح يفيدك وراح يضرك وراح تتندم عليه بعدين. فنصيحة، فكر بالموضوع وراجع نفسك.